مليح الصوت. باك صعيبة كي تفتح صعيبة كي تجي تفتح premier projet ديالك، توتر، stress مليار. واش معناها 103؟ توحشناك في التيك توك، ماشي كاع وقتو التيك توك دوكا جماعة. التيك توك عنده des périodes، كريم عنده des périodes اللي يبان فيهم في التيك توك. راني live، ها راني live، قاعد تحاوز فيا. راني live، ها. واش الزمي؟ ça va؟ ماشي صفرت لك الساعة وقلت لك خرجي. خلاني قال لي صاحبك ريح. إيه، قلنا لك ريح دقيقة ماشي 20 دقيقة. يا ودي السيد طول داخل او خارج او خارج. معليش. دوك يعرفوا صوتك. انا تبان لي ندير له مخالفة. دوك يعرفوا صوتك، عشية تلقى روحك هكا ديري مخالفة. تبان لي. حيدرنا مخالفة جماعة. العزيز. قلت لك قلت لكم جماعة شوفوا كريم عنده des périodes اللي يبان فيهم في التيك توك. les périodes اللي ماشي ملاح ما نبانش فيهم. كيما دوكا ماهيش مليحة كاع في التيك توك. مع نفسه. صاحبنا هذا جماعة. لا غير شرطي ناس ملاح. المهم جماعة، شكون هو جاي غدوة؟ شكون هو جاي غدوة الصوت روا؟ لو جاي يكتب في les commentaires راني جاي. بدون كذب، بلا ما تكذب. اشوف واش كنا في ال live. انا من الصحراء ما نقدرش نجي موفق في حياتك. كاين مشاهير، راني جاي مهرن، انا بعيد، انا مانيش جاية، انا الناس كاع ما يشوفوا فيه. عرضني نجي دوك نعرضك اختي، خلي ال numéro تاعك دوك نعيط لك نعرضك. من تيزي وزو جايين عندك. نستمر يا ولدي. جماعة اقسم بالله غير عيطولي. t'imagines جماعة بعث لي واحد البارح قال لي شريت بي من السعودية، imagine 7 سوايع vol، وبعثوا لي واحد، باش هادو les messages شفتهم برك، بعثوا لي واحد 3 ام جايين مارسي، وكاين واحد هو جاي من دبي. هادو شغل les messages هكا اللي جست عليهم. ما استنيتش الناس كاع حي الله. حفلة تيك توك، حفلة تيك توك مانيش رايح لها انا جماعة، خلاص الحفلات هادو خلوا اللي ما راحش الحفلات يروح خلاص. اي معمرة الخزينة تاع les trophées معمرة، ما كاش وين نزيد نحطها. المهم l'équipe تبعوا les stories، ادعوا لنا بالخير وخلاص، وان شاء الله غدوة تجوز bien، وان شاء الله نخلو l'image مليحة كيما بديتها في les réseaux، l'image مليحة نكملوها في الواقع ب image مليحة. آيات الله في روحكم جماعة. ونشوفوكم. ارواحوا للسطوح.